نحن شعب دفعنا آلاف الشهداء ودفعنا أرض ودفعنا دم. نحن مطالبنا تفتح الجبهات. نحن اشتقنا لسراقب، نحن اشتقنا للمعرة، لخان شيخون، لحمص، لحماه، اشتقنا للدخول للشام. ضرايب على الشعب، على المهجرين. نحن بدنا نرجع على بلادنا. حراك شعبي مدني عم يطالب بإصلاح وتغيير الوجوه بالكامل. نحن أصحاب أرض وأصحاب درب. نحن ما طلعنا نفتح معابر ومولات. طلعوا على قادتكم الخوني كمان، طلعوا سقطوا قادتكم الخوني، أبو عمشو وفهيم عيسى وغيره. كلمة الشعب هي اللي بدها تمشي، مو كلمة القيادات. مظاهرات مناهضة لهيئة تحرير الشام للأسبوع الثاني على التوالي في عدة مناطق في إدلب وريفها. هنا في مدينة بنش خرجت مظاهرة شعبية تطالب بتنحية رأس الهيئة وتهتف ضد قيادات هيئة تحرير الشام. المتظاهرون رفعوا لافتات أيضا تطالب بتبييض السجون ورفع الضرائب وتحسين الوضع الاقتصادي.